السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بتلاميذ الثانية بكالوريا. في هذه الحلقة اللي غادي نبداو فيها إن شاء الله الرحمن الرحيم واحد السلسلة جديدة، يعني اللي كتخص بالدروس الفيزياء بالنسبة للثانية بكالوريا. في هذه السلسلة غادي نبداو إن شاء الله الرحمن الرحيم بلونيتي ديال الإلكتريسيتي. لونيتي ديال الإلكتريسيتي اللي كتكون لينا من واحد مجموع واحد 5 ديال الدروس تقريبا. دونك غادي نشوفو فيها لو ديبول ار سي، وغنشوفو فيها لو ديبول ار ال، وغنشوفو فيها لو ديبول ار ال سي. بالنسبه لهاد ثلاثه ديال الدروس يعني راهم مشتركين بالنسبه للشعب العلميه كاملين، يعني سيونس فيزيك، اس في تي، سيونس مات، وحتى الشعب التقنيه اللي تيقراو الفيزيك. اما بالنسبه ل ار ال سي فورسي هادي خاصه بالناس ديال العلوم الرياضيه. من بعد كيجينا الدرس ديال الموديلاسيون دومبليتود. موديلاسيون دومبليتود يعني كيشتركوا فيه الناس ديال العلوم الفيزيائيه ولي سيونس مات. واذا حنا قبل ما غادي نبداو هاد السلسله هادي غادي نديرو واحد ثلاثه ديال لي فيديو او ثلاثه ديال الحلقات ان شاء الله الرحمن الرحيم اللي غادي نهضروا فيهم. الفيديو الاول غادي يكون كيهضر على لو كورون الكتريك، يعني نديرو واحد الرابيل بسيط بالنسبه للو كورون الكتريك. من بعد غادي نهضروا على واحد لو ديبول اللي يلاه غادي نقراوه جديد في الار سي اللي هو الكوندونساتور، غادي نشوفوه في فيديو جديد. وغادي نهضروا على واحد ليفيدونس اللي دارت في لا كلاس اللي باش عرفنا حنا هاد الكوندونساتور هذا كيتشارجا وكيديشارجا، يعني باش نعرفوا لو كومبورطمون ديالو. دونك غادي نبداو هاد الفيديو هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم بالنسبه لو كورون الكتريك، يعني واحد بتيت ديفينيسيون بسيطه. اذا نبداو. واذا لو كورون الكتريك، دونك ملي كنهضر على كورون نتفاهموا بعدا مع هاد الكلمه هادي. كورون هو التيار. دونك ملي كنقول تيار تنقصدو به هو واحد التدفق ديال شي حاجه بواحد ديبي معين. ديبي يعني صبيب. مثلا ناخدو لو كورون ضو، يعني تيار مائي. شنو هو هاد التيار مائي؟ دونك اون فوا كتسمع تيار مائي غادي يجي المخيله ديالك واحد النهر، يعني ها هو هاد، وكيتدفق ليا فيه، يعني عندي واحد التدفق ديال الماء بحال هاد الشكل. دونك دابا شكون اللي نتج ليا هاد التيار مائي؟ هو داك التدفق ديال الماء، يعني الماء كيندفع ليا بواحد القوه وتكون ليا تيار مائي. فهمنا؟ دابا هاد التيار مائي عنده واحد الديبي، عنده واحد الصبيب. دابا الوقت اللي كنهضروا على الصبيب يعني كنجيو لواحد لازون من هاد الواد، كنجيو لواحد لازون. مثلا ناخدو هاد لازون هادي هكذا، وهنا كنشوف يعني في هاد لازون هادي هنا، هاد البلاصه كنشوف شحال ديال لي لتر ديال الماء اللي كيدوزو ليا في الثانيه. مثلا تيكون عندي لو ديبي. دابا هنا غادي نكتب ديبي. دونك هاد لو ديبي هو اللي كيمكنني، يعني دابا هنا هو اللي كيمكنني باش نعرف شحال ديال الماء داز في هاد لازون اللي دابا بينتها لكم انا بالزرق. شحال ديال الماء داز في واحد لونيتي ديال الوقت، واحد لونيتي دو طون. دونك مثلا الا كان عندي هنا يعني كيدوز ليا مثلا 50 لتر باغ اكزومبل، ناخذ هنايا 50 لتر بار سكوند. دابا هذا هو لو ديبي ديال هذا النهر هذا، مثلا هذا هو لو ديبي ديالو. دابا هذا الديبي او الصبيب هو اللي كيمكنني باش نعرف لو فوليوم ديال الماء اللي داز ليا في واحد المده زمنيه. فهمنا؟ بحال مثلا دابا في لا كونيكسيون كتسمع دابا في الويفي تيقول لك الويفي عندي فيه 4 ميغا بار سكوند، يعني دابا لو ديبي اللي كيوصلك هو 4 ميغا في كل ثانيه. دابا هنا غنديروا واحد المماثله مع ان كورون الكتريك، راه نفس البلان. دونك غنجي هنا وغادي نكتب لو كورون الكتريك. دونك لو كورون الكتريك حتى هو سي ان كورون. دونك راه عندي شي حاجه اللي كتحرك باش كتكون لي هاد لو كورون. دونك شنو هي هاد الحاجه اللي غادي تتحرك باش تعطيني لو كورون الكتريك؟ راه هما لي شارج الكتريك، وبالضبط كنقصدو لي زيليكترون. يعني اون فوا تيكون عندي واحد لو فيل اولا واحد الخيط سلك كيتحركوا ليا فيه لي زيليكترون، يعني تيكون عندي واحد التدفق ديال الالكترونات تيتكون ليا واحد لو كورون الكتريك. تحركوا ليا لي زيليكترون عندي ان كورون الكتريك، عندي تيار كهربائي. ما تحركوش ليا لي زيليكترون ما عنديش كورون الكتريك، ما عنديش تيار كهربائي. دونك غادي نحاول ندير نفس الرسم. واذا
دونك ايماجين معايا دابا هذا عندي واحد لو فيل، هذا فيل يعني سلك، مثلا هذا سلك ديال الكويفر يعني طرف ديال النحاس. دابا هنا باش يكون عندي ان كورون الكتريك خاص يكون عندي واحد لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون، يعني لي زيليكترون خاص يبداو يتحركوا ليا. دونك هنا ايماجين معايا عندي واحد لو فلو ديال لي زيليكترون. فاش كنقول لك ان فلو يعني واحد التدفق ديال لي زيليكترون. فوالا دونك لي زيليكترون كيتحركوا ليا هكا دابا كيدخلوا ليا مع هاد السلك هذا صافي. دابا بويسكو تا هو راه ان كورون دونك راه نقدر نحسب لو ديبي ديالو. مثلا غادي نجيو لواحد لو بوين، لواحد لا زون من هاد الخيط من هاد السلك هذا، وغادي نبغي نحسب ناخذ مثلا حنا هاد لا زون هنا، هاد لا زون هنا، وغادي نبغي نحسب شحال لو ديبي اللي عندي هنايا في هاد لا زون. الوقت اللي غنقول لك شحال لو ديبي اللي عندي في هاد لا زون يعني شحال من الكترون كيدخل مع هاد لا زون في واحد لانستون تي، في واحد المده زمنيه. يعني واش كيدخلوا ليا 3 ديال لي زيليكترون اولا 4 ديال لي زيليكترون اكسيتيرا. دابا هاد لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي كيدخلوا ليا مع هاد لا زون هو اللي كنسميوه لا شارج، هو اللي كنعطيوه الرمز ديال كيو. تفهمنا؟ واللي الوحده ديالها اليونيتي ديالها كتكون بالكولومب سي. فهمنا؟ واذا دابا لو ديبي ديال هاد لو كورون الكتريك شنو غادي يكون؟ يعني الصبيب ديال هاد لو كورون الكتريك شنو غادي يكون؟ هو شحال كيدخل ليا من الكترون في هاد لا زون اللي هو كيو مقسومه على واحد لانستون تي، يعني المده الزمنيه اللي كيستغرقوها باش يدوزو مع هاد لا زون. ولا نوطاسيون اللي كنعطيوه، يعني لا نوطاسيون اللي كنعطيو لهاد لو ديبي هو اللي كنرمزو ليه ب اي، اللي هي لانتونسيتي. دابا هاديك لانتونسيتي شنو هي؟ هي كيو على تي. وهذه علاقه اللي شفتوها يعني في الطرون كومان، شفتوها يعني في السانكيام اني هاد العلاقه هذه. دونك اي يعني لانتونسيتي هو كيو على تي، تيل كو اي الوحده ديالها كتكون بلومبير، و كيو كتكون بالكولومب، و تي تكون بالسكوند. غير هو هاد العلاقه هادي فين شفناها في واحد لو تيب ديال لي كورون الكتريك هضرنا عليها بالضبط في كورون الكتريك كونتينيو. دابا هنا غادي نفهموا شنو هو هاد لو كورون الكتريك كونتينيو. دابا عرفنا شنو هو لو كورون الكتريك، قلنا هو واحد لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. دابا غنفهموا شنو هي ديك كونتينيو، كورون الكتريك كونتينيو. دونك غادي نمسح. دابا بالنسبه لهاد لو كورون الكتريك كونتينيو راه اون فان كونط راه كورون الكتريك، ولكن ديك كونتينيو شنو الهدف ديالها؟ واذا هضرنا على لو كورون الكتريك وهضرنا على لانتونسيتي ديالو. دونك رسمنا بحال هكا وقلنا يعني عندي واحد لو فلو ديال لي زيليكترون، وهضرنا على اي قلنا لانتونسيتي شنو هي كيو على واحد لانستون تي. يعني في هاد لا زون هادي شحال ديال لي زيليكترون اللي كيدخلوا ليا في واحد لانستون تي. مثلا سيبوزون عندي اي كتساوي ليا هي 5 امبير. دابا باش نقول على ان هاد لو كونغون راه كونتينيو خاصني فيما نعبر لانتونسيتي عبرتها هنا خاصني نلقى 5 امبير، عبرتها هنا خاصني نلقى 5 امبير، عبرتها هنا خاصني نلقى 5 امبير. يعني فيما غادي نعبر لانتونسيتي على هاد لو فيل كامل خاصني دائما كنلقاها 5 امبير. هذا هو لو كورون كونتينيو. يعني شنو؟ يعني ان هاد اي اللي كتساوي ليا كيو على تي كتكون عندي كونستانت، هذا هو لو كورون كونتينيو. دونك غادي نكتب في لو كا ديال لو كورون كونتينيو، لو كورون الكتريك كونتينيو كتكون عندي اي ايغال كيو على تي ايغال كونستانت. هذا هو لو كورون الكتريك كونتينيو. يعني ديال العلاقه ديالنا بالنسبه لو كورون الكتريك كونتينيو. فهمنا؟ دابا الا كان عندي واحد لو كورون الكتريك ولكن فاريون كيتبدل، يعني اي ما كتكونش عندي كونستانت. يعني الا عبرت مثلا هنايا لانتونسيتي في هاد لو بوين هنا نقدر نلقاها مره 5، مره نلقاها 4، مره نلقاها 3 بحال هكا، يعني كتكون فاريون. فهمتي؟ في هاد لو كا هذا اي ما كتكونش كونستانت، سو كي في
شنو غادي نولي نقول؟ كتولي عندي اي بحال الشكل ديال اون فونكسيون، يعني راها كتبدل، راها كتولي عباره عن داله كتبدل. اون فوا كنهضروا حنايا اي كتولي كتفاري، كندخلوا لا ديريفي وكنوليو تنكتبوها على هذا الشكل. دونك قلنا في الكورون الكتريك فاريابل، هاد اي كتولي عندي كتفاري يعني كتغير، وكتغير بدلاله الزمن، يعني كتكون كتغير اون فونكسيون دو تي. في هاد الحاله تنكتبوها صغيره، يعني تنكتب اي مينيسكول اي دو تي، وكنولي كنكتب دي دو كيو على دي تي. هذه هي في لو كورون الكتريك فاريابل. يعني كتلاحظوا كنولي هنا كندير لا ديريفي يعني الاشتقاق بدلاله الزمن. دونك هادو هما جوج ديال الحالات اللي كنت بغيت نوضحهم بالنسبه لا فيديو الاولى. دونك عندنا هاد الحاله ديال في لو كورون الكتريك كونتينيو، يعني اكس تكون عندي هي كيو على تي ايكالا كونستانت كتكون ما كتبدلش. وبالنسبه لو كورون الكتريك فاريابل كتولي عندي اي دو تي ايكال دي دو كيو سور دي دو تي. وهذه غادي نلاحظوا ان غادي تكون عندها واحد التاثير مهم، هذه بالنسبه ل دي دو كيو على دي دو تي غيكون عندها واحد التاثير مهم بالنسبه ديبول ار سي، والوقت غادي نهضروا على لي زيكواسيون ديفيرونسيال والحل ديالهم. والى هنا غادي تسالي الحلقه ديالنا ديال اليوم اللي شفنا فيها لو كورون الكتريك. ان شاء الله في الحلقه الجايه غادي نهضروا على واحد ديبول اللي هو جديد واللي اول مره غادي تشوفوه في السنه الثانيه بكالوريا، واللي هو الكوندونساتور. غادي نشوفوا الكومبورتمون ديال الكوندونساتور. باش ديك الساعه غادي ندوزو ليتود تيوريك او الدرس ديال غادي نهضروا على لي زيكواسيون ديفيرونسيال، ونهضروا على في لوكا ديال الشارج، لوكا ديال الديشارج الى اخره. دونك غادي نمشيو ايتاب بار ايتاب. واذا السلام عليكم، وما تنساوش تابوناو معنا في لاشين وتكليكيو على الزر ديال النوتيفيكاسيون. وشكرا، السلام عليكم.